السلام عليكم الدراري، معكم الريميك الترا في واحد الفيديو اليوم. ان شاء الله غادي نطلعو ال niveau 200 في واحد ال live gameplay. درت لكم ال niveau 100، راه تلقاه في ال description اللي بيتفرج فيه اللي ما شافوش. مثلا هاد ال partie هاجي قيلا لقيتها déjà بادية. بادية هاي تقريبا H6، خاطر حيثنا ال H6 هادي. غادي في ال spawn تاعهم ديما. بالك خلينا نطلع لفوق. لا لا شي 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 هذا فل. هنا واحد خونا كيبوستي هنا. والله الا شفتها بغيت marker. وديما خادمو ال melee هذا مالو معايا لا فل ولا بوستاوي دغيا كيسالي. بحالكم بعدو مني. واحد اخر طيب كيسالي. تخباو لك بنادم، تخباو لك بنادم. هو شحال هذا انا بغيت melee هنا. مرحبا مرحبا. ولا والله هذا ال cheater هذا خونا صاحبي. من الصباح انا طالقين ال Kinect Armor في الخارجة وقت طالتي حامضة. زيد زيد زيد، شكون قال شكون قال اجي ندعمكم يا تراجي، اجي ندعمكم. يلا باش لعب بيك هاد خونا صراحة. دير بحال ال classe تاعي غير هو مدايرش classe معاك يا غادي. لا نهاجر عندهم ال spawn، عاوتاني يقلبوا لي ال spawn. ايه تيقلبوا في ال spawn. واحد خونا هنايا الا ما شربتش ليه خونا هنا الاخر في الماء. ايه بغا يقتلني بالموس صحة تحت الماء. والله ما كتقشر خونا. partie يعني ناقصة. كاينش زين كلشي كياكل يا صاحبي. ايه درا ضد ملاعبين ضد ربعة يا عليها قول لي خلجها ناشفة. اجي بدا واحد الكيلة اجي نسلم عليك، اجي نسلمو عليك. ماشي رجع عند عمي. عاوتاني جابو لهم ال spawn. بدا كيت spawn دابا دابا بس معني دابا. يا سلام يا سلام. نقول لك اخونا، نقول لك خليتك الله اخويا. يلا عاوتاني اجي تكمل ال melee هو اللي قتلنا كتالي واحد المرات كل رجولة. كاين مع تقتل هي انا منظورو في هاد الموقف تاعي. كلشي تابع ديك enemy بعدا، كاينين اربعة صاحبي، حتى حنا بغينا ندخل الحلويات. بالك طيب. هاد خونا تا هو connexion عنده. شوف عطلكش. زيد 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 زيد. اجي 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 عند عمي. شوفوا اخر كاين هنا ولا شنو؟ محال واش نطلعو في هاد ال part، باقي خصنا نشوفو تا شي gameplay واحد اخر تا هو. العفو لا لا ما تسلم. اجي نما ماتش حامض. الدور في ال map بحال شي حمق. وجوج الناس اصاحبي تا هما يلاه هو في الاخر جا لقى بومبي مورا بعض. عرفتي طوفيطه. عيب لك اصاحبي، راه هي جوج هادوك تنتحر في المعلوم. حنايا نتركشو كاع حنا. يلاه دابا منخليكش تلعب زعما. واخا تسناو الدقيقة تتسالي ولا شنو؟ الحق وفينكم اليمين واخرج انا مزاوق. نطلع عني بوميت ما خليتوناش. يلا واش دابا انت هادو فين سافروا؟ لا دابا نتقلب عليهم مختفين. هيتر اشاوتشي ما درنا والو. نمشيو دابا لل gameplay الثاني. احنا دابا دخلنا لل partie الثانية. لا oui كاين lag بان ليا في هاد ال partie. بوست عيان كمل عاد ال rush. اخونا نكون كده خليه ناس. جابوا لي spawn هذا عاوتاني ولا شنو؟ ياه كيشري فين اللور. يا ربنا مسكين تيغوت. مسكين كيف حالك كتشري فيا سير؟ انت معانا ولا معاهم؟ انا بالي معاهم. God damn خطر حزن. مونغوليتا او انباغ. يا سلام يا سلام على انباغ. خرجني من هنا يا بالله يا اخي. لا لا تمشي بعد هنايا. باباك. سالا السلاح، يا على plan. عندك شي سلاح؟ يا لا سلاح تا هو عنده. او niveau 200. العز العز. بارك fantôme. طلق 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 يا الفلاوة، طلق يا بنادم، طلق يا fantôme. او الرابس الرابس. نجرب شي wall bang. اوه والله سري السلاح صاحبي عاوتاني نمك. مزيان. اوه nice. جاني من اللور. هانية دخلنا من الرابس كنا 21. ولكن دخلنا مع فميل. يا اخا ما كتموش شحال خاص. يلا jump shot عليهم ونقتلهم. Nice. يا انت راسكي يا راسكي déjà oui. لا فين باقا يعني ما دوما لا يخوان من اتصالات المغرب. شنو هما les ennemis هذاك ما عطاني خرجوا. لا كاين هذا اخر معايا كيشيري تا هو. لا تيري فيها صاحبي. الله يهديك الله يهدينا ويهديك. بالك بالك انت كتزاحم معايا بحال سافر لك مرتك. يلا تاني تلبس موشك. يلا يلا سهل KRM. باش نديرهم KRM عندك شي BMP الخاوي؟ تا هو حازق بالليل. يا سلام. ندركو بنادم. يا شوف بنادم اصاحبي تيقتلك العفو ولا جوج اصاحبي نديرو لهم حنايا. كاين زعما يا كاين باغا الاسطورية. لا اتصالات المغرب بوحدها. بنادم جاب الراقص، بنادم كاين، بنادم واصل. لا لا يا الله اللي قهرنا في هاد المغرب هذا. سرب سرب سرب. اوه تاع ال hero gear مزيان. هاد ال hero gear تا باقي بندير لكم فيه واحد الفيديو. هاد الفيديو ليكس. شحال ناين sniper دابا، ناين sniper تاع كويس بالك بالك نكويك scope وعباد الله. احسن لينا ال partie. 51-5. Good gameplay، GG. شو الرقص؟ ما لا جينا لا ما ضربت. ترحموش بنادم. هاكا الصحة جي في خاطر les subscribers اللي عندي. يلا هاكا واخا ما عطاش، يلا هاك زيد. ندخلو نشوفو الألاعيب شحال عندنا فيهم. إيه خرجونا دغيا، خرجونا نشوفو حنا les logos جداد. لا بغينا نشوفو les logos جداد، اللوغوات جداد حنا بغينا نشوفو شي حاجة أخرى. بالك 3 سنين اخا باش تخرجونا صافي. ما nice. طلعوا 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 هما الدراري، وانا اللي عزيز عليا فيهم هذيك تاع Black Ops 2، Black Ops الأما تاع World at War معوقة. المهم نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش ديروا like وتابونا في ال chaîne. تهلاو.